حجي، هاي الحفلة بس عوائل، يا طببك. انا حسيت بواحد من الطابخين النومي، لان بسرعة تفاعل ويا الجو. لا لا لا، بس انا اقول لك هاي جوز تايه من عرس وطبق ويانا. حجي، انت وين اهلك؟ انا صار لي ساعة افتر، اريد لي واحد محتفل بعيد العمال، ماكو، بس انتم محتفلين بعيدكم. اي، محتفلين بعيدنا. خرجت يوم العيد بمالج جديد. اي، تفضل، عندنا طابوق ابو السمسم، ابو التمر، شو تحب تاكل؟ يا عيد، هو العامل ياهو مهتم بيه حتى يسوي له عيد؟ الله يخليك، ذاك العامل ابو شاكوش بساحة ام البروم صار له سنين واقف، ما حد اجى قال له اعطيني الشاكوش اشيلها عنك. يعني معقولة احنا العمال طلع عندنا عيد؟ شو احنا لا صمنا لا فطرنا؟ خاف هذا عيد صيني مو اصلي. بابا، مو عيد الفطر، عيد العمال. هسه انتم مو محتفلين؟ مو ما جاي ترقصون، المجال يسموه. ها ها، عيد ميلاد ناديه. نادية منو؟ اخت شاديه. شادية منو؟ اخت فاديه. فادية منو؟ اخت دانية. دانية منو؟ حجي، اسمك ما طالع، راجعنا باكر. حجي تعال، وين رايح؟ حجي، هي النفسية التعبانة طلبت رديح. يا عيد هذا.